قبيله كنت باغا نهضر لكم على واحد لو سوجي اللي بالنسبه لي انا اللي تري امبورطون. اثبتت الدراسات الفارطه ان وقعت لي واحد المره دي واحد 3 زون كنت اون بلان لايف كنت حبست صافي قلت والله ما نبقى نهضر معاه سالينا بلوكيتو في الواتساب وما بلوكيتوش في انستغرام باسكو كنقول دو توت لي مانيير خليه يدخل يشوف كاع يلا هو يكتب لي قدامكم نتوما ما ديتو ما جبتو كتب لي توحشتيني وما بغيتش نجاوبو وكتب لي جو الله انا نضامن معاك من دابا ساعرة شخبارك الزين كي دايره حبيبه لو نوفو امور 43 ans لا وي لا انا ما بقيتش باغا هادشي الكبير نزل هبط بزاف هذيك وما دويتش على سواسه هما بداو كيعايروا قبيله كنت باغا نهضر لكم على واحد لو سوجي اللي بالنسبه لي انا اللي تري امبورطون نهضروا عليه اللي بغى يسب دابا على لا كونفيونس. مايا الا كملتي في شي علاقه كتخليه يتفرج ولا تبلوكيه؟ لا كنبلوكيهم depuis que je suis sur Instagram quand j'arrête une relation كنبلوكيه لان اثبتت الدراسات الفارطه ان وقعت لي واحد المره دي واحد 3 زون كنت اون بلان لايف كنت حبست صافي قلت والله ما نبقى نهضر معاه سالينا بلوكيتو في الواتساب وما بلوكيتوش في انستغرام باسكو كنقول دو توت لي مانيير خليه يدخل يشوف كاع يلا هو يكتب لي قدامكم نتوما ما ديتو ما جبتو كتب لي توحشتيني وما بغيتش نجاوبو وكتب لي جو تو مو مونك وانا بديت كندخل نخرج في الهضره في لو لايف نو كون فوز اريتي اون ريلاسيون خاصك تحبسي من جميع وسائل التواصل. عندك شي اختك على قدي بغيت نتناسب معاك نشوفوا بعدا هاد الزين لا خويا ما نقدرش نتناسبوا معاك سمح لينا راك non c'est pas l'Algérien non l'Algérien on est devenus amis je lui ai pardonné après 12 ans après 12 عام سمحت وتا انا جيتي با فاسيل تا انا جي دوموندي دي زيكسكوز على شي تعامل كان مبرهاش على كنت خفيفه بزاف كنت خفيفه ضاصره beaucoup de choses comme il a eu tort comme j'ai eu aussi tort شحال من حاجه donc الاعتراف زوين. Il a demandé des excuses depuis des années que je n'ai jamais accepté. المهم non c'était pas lui اللي كان كتب لي داكشي حبيبه ميمي بحال شوفي ما شيري ما كتبش سي با غراف ان شاء الله ربي يعوضك ان شاء الله سيدي ربي غادي يعوضك ما تقلقيش. Est-ce que ce n'est pas une histoire qui se bonifie avec le temps? Je pense pas que tu sois son genre de fille, ce n'est pas une histoire qui se bonifie avec le temps. Je ne pense pas que tu sois son genre de fille. Écris-moi BEAAA 1970. Écris-moi en privé, s'il te plaît. شي ديديكاس لعريش على زين اختي صنطيح كلشي كيدوز
عرفتو اليوم سامدي سواغ لي Sam, tu m'as envoyé un message. Ouais. Sam, je suis en train de lire ton message. Euh... Wesh, tu le vois à la marocaine ou là tu le vois de quelle manière? Dans quel sens tu le vois? Essaie de te concentrer s'il te plaît. Sam Ronda. هاد السيد سي ماروكان اسبانيول. صديق ديالي من سيفي وكنهضروا بزاف. شوفوا نقول لكم على لا كونفيونس. اكبر الصدمات اللي وقعوا لي في حياتي سي باسكو جو في كونفيونس. tout tourne autour de la confiance. Je pense ça fait بعدا نقول لكم لا فيريتي النهار كله انا كنخدم في واحد البلان و وطلعت معايا واحد ليستوار وإستوار جرات إستوار وإستوار جرات إستوار إي جي كومبري كو الساس ديال المشكل اللي كنهضر لكم عليه ديال لا كونفيونس هو انني ثقت. عرفتي اكبر كلاشنيكوف كتعطيه لشي حد هي تاع كونفيونس. ما فيت جامي كونفيونس هاد الدريات ديما تكوني واخده الاحتياطات ديالك. Ce n'est pas la peine de raconter ses secrets. Ce n'est pas la peine de raconter son vécu. كنقول ce n'est pas la peine انك تعاودي اسرارك. ماشي ما خاصكيش تعاودي حياتك اش فيها. اكيد عمركم ما تعاودوا الاغلاط اللي درتي. خاصكم تعرفوا تعاودوا داكشي اللي خاصو يتعاود. كاينين شي حوايج اللي ما خاصهمش يتعاودوا. ملي كتعاودي سيغتين شوز عولي انهم كلهم غتلقايهم عند شي حد اخر. لا انا هادشي وقع ليا صافي انا وليت ايمونيزي في هذا الموضوع. سامباتي ما بي وصافي اللي ما عجبو حاجه باوي. لا كونفيونس صعيب بزاف. كومون اون بو كيفاش يمكن لكم تكوني حمقى ومسطيه لدرجه انك تثقي في واحد الانسان ما كتعرفيهش. عمر غير عيانه حبيبه غير عيانه. بل دايخه ولسانها ثقيل اقسم بالله العلي العظيم الا جو سي تري فاتيغو في الصراحه دايخه ولساني ثقيل خصني نمشي نعس. جو سي تري فاتيغي. اه وي جي فو سام جي ما كاين بوتيقه وبنادم حطيه في المعده يديرها. المهم مالك حبيبه فرق بين البارح اليوم. جو سي فاتيغي الصراحه غادي نحيد لو لايف باسكو جو تري فاتيغي تري فاتيغي.
كنت باغا نتونس معكم ولكن كاين بزاف د البوزبال، هادي اولا. ثانيا عياوني. ثالثا راسي عامر بصراحه. ما عرفتش بقاش لي الصراحه ساعه وانا غير كنقرا لي ميساج ما يسدي الله في سيره نعسين لي زامي.